حتى ننصف الجميع. البعض أعلام وقامات من الوزراء ولديهم باع في السياسة ولديهم باع في المهنية والكفاءة، لكن البعض عرضوا على البرلمان، وأنا أطلقت عليها سابقا وسأطلقها على قناتكم الكريمة، بأنه عرضت على البرلمان أسوة بعرض المطربين في ذا بويز. لا أحد يعرفهم، لا أحد يعرف سيرهم الذاتية، فقط توافقات سياسية خلف الستار قدمت إلى البرلمان. اندار البرلمان باتجاهها، وجد شخصية واقفة باسم وزارة معينة لا يوجد عليها خلاف، توافقات مرضت. لذلك أنا أعتقد هذه الكابينة الوزارية النسبة الأكبر منها هم موظفين وليس سياسيين، موظفين لدى رئيس الوزراء، ليس لديهم رؤية سياسية، مع احترامات الجميع، لكن هذه حقيقة الكابينة الوزارية حاليا. لذلك أنا أخشى بأنه ينفذ، أخشى أن لا ينفذ برنامج السيد عادل عبد المهدي خلال الفترات التي هو ألزم نفسه بها. يعني والله هذا ظلم. يعني القائمة الوطنية الوحيدة اللي قدمت ما يقارب 30 مرشح لوزارة الدفاع. يعني شو الدلال اللي مدلليه رئيس الوزراء؟ 30 شخصية وخليه يختار الجديدة. لكن المشكلة وزارة الدفاع؟ لا، المشكلة وزارة الداخلية. ولا يستطيع حتى السيد عادل عبد المهدي أن يتكلم بشكل واضح وصريح بأن المشكلة مشكلة وزارة الداخلية وليس الدفاع. لدينا مرشحين في الدفاع ضباط، ولدينا سياسيين، ولدينا قادة سياسيين، ولدينا مدنيين. أكثر من 30 شخصية قدمت إلى السيد عادل. لحد هذه اللحظة لم يتم رفض أي شخصية من عندهم حتى نقدر نبدلها. لذلك القائمة الوطنية أعطت الحرية الكاملة للسيد عادل عبد المهدي، لكن دائما ما يواجه الأزمة الكبيرة ما بين الفتح أو ما بين البناء، حتى لا شخصنها، ما بين البناء وما بين الإصلاح في وزير الداخلية. لذلك يعود أدراجه ويأخذ وزير الدفاع ووزير الداخلية، لأنهم الاثنان في سلة واحدة، يجب أما يمضون أو لا يمضون. لذلك يعود أدراجه ليعمل تفاوضاته مع الكتل لتبديل وزير الداخلية. أما بالنسبة لوزير الدفاع أنا أعتقد لا توجد أي مشكلة في وزير الدفاع، لديه الحرية الكاملة ولديه مرشحين ولديه مساحة واسعة جدا للاختيار. لكن إذا هو ما يريد يختار وما يريد يجيب، هذا موضوع ثاني. أنا أعتقد أعطتك الحرية الكبيرة للوطن إن شاء الله، وليس إنشاء سياسي إن شاء الله. كل معتمد على رب العالمين، لأن السياسيين لم يتفقوا على شيء لحد هذا اللحظة. لحد الآن التأخير هو بسبب المصالح وبسبب الحصص والمحاصصة. من يتكلم أن المحاصصة انتهت، لا، أنا أعتقد في هذه الدورة المحاصصة تجذرت ونزلت إلى جذورها الحقيقية. كل ما يكون تأخير في حسم ملف تكون فيه مساومات، هذا لا نختلف عليه. في أي ملف عندما يكون هكذا، حتى في تشكيل اللجان في أي موضوع، تشكيل اللجان معناته تأخير، معناته فتح المساومات، ما فتح العلاقات والتواصل والضغوطات. لذلك كان على السيد عادل عبد المهدي، وكانت لديه الحرية الكبيرة ولديه الأرضية الخصبة في الجلسة الأولى أن يحسم الكابينة الوزاري، لكن هو ارتضى على نفسه بأن لا يعتمد على الدعم الكبير للكتل السياسية بالكامل، وارتضى أن يدخل في دهاليز السياسة، ومن يدخل في دهاليز السياسة يتلقى الكدمات. لذلك تلقى ما تلقى من الكدمات. أما بالنسبة لحسم هذا الموضوع أو بيع وشراء، يعني أتمنى من السيد عادل عبد المهدي أو أتمنى أي جهة لديها علم بهذا الأمر أن تكشف بالحقائق. هناك فساد مخفي، وهذا جزء من الفساد المخفي. هو ارتضى على نفسه بأنه لا يكون قول الفصل عنده، يجب أن يكون قول الفصل عنده، وهو المسؤول عن الملف الأمني، وهو القائد العام للقوات المسلحة، هو القائد العام للقوات المسلحة، وسيحاسب على الملف الأمني فيما لا سامح الله حصل خرق أو ضرر في الملف الأمني اللي الناس شافت الويل ونجوم الليل، يلا وفرت هذا الأمن. لذلك عليه أن يتحمل هذه المسؤولية، وعليه أن يحسم هذا الملف ويترك الصفقات السياسية والصفقات المالية وصفقات المساومات جنب، ويأتي بمن يراه مناسب بأن يكون يمثل في الملف الأمني للكابينة الوزارية. وعليه أن يعلم شيء، أن الملف الأمني الوحيد الذي يختص بحياة المواطن، وعليه أن يعطيه المسؤولية الكبيرة. يعني لا ننسى كلام أوباما في وقتها من قال الذئب على الأبواب. لا ننساه، على أن نتعظ من هذا الكلام. دائما لما يكون هناك حسم للملف الأمني، ولما يكون هناك ترشيق للملف الأمني، ولما يكون هناك مصدر قرار موحد ورأس للقرار الأمني، أكيد ستكون هناك من ينتهز هذه الفرص لتحقيق غاياته ومبتغاته الإجرامية من خلال خروقات أمنية. لذلك
أعتقد على الجميع كما توحدنا على داعش أن نتوحد حاليا لإنهاء مسميات قادة الملف الأمني ونعطيهم المسؤولية الكاملة في حفظ الأمن. أما بالنسبة لداعش فأنا أعتقد داعش اليوم انتهى بالكامل. هناك جيوب هنا وهناك في يعني قياسا إلى تضحيات الشعب العراقي، قياسا إلى ما يمتلكه من خبرات الشعب وليس فقط القوات الأمنية، حتى الشعب اليوم عنده خبرات أمنية. أنا أعتقد لا يعنون شيء إذا ما وجدوا حكومة حكيمة حقيقية تقدم لهم شيء، والتفوا الجميع حول حكومة تقدم شيء للمواطن لا تقدم شيء للسياسي. سنوات طويلة قطف ثمار العملية السياسية. علينا أن تكون هناك ثمار تقتطف من قبل المواطن. ابن البصر يريد مي وخدمات، ما يريد أكثر منها، والصيف قريب قادم وكهرباء. وابن الوسط يريد إعمار المناطق المحررة، وابن الإقليم أو شمال العراق يريد الرواتب واستحقاقاته. هذه حقوق اليوم أصبحت أحلام في ظل عملية سياسية قامت ببناء عوائل وبناء أحزاب ودويلات داخل الدولة العراقية. شوف سيد الكريم، الجميع يعلم أن العملية الديمقراطية جاءت بها أمريكا. لا نكون مثل النعام. العملية الديمقراطية صنيعة أمريكية وجاءت بها بعد 2003، عبرت القارات لكي تأتي إلى الشرق الأوسط لتأتي بعملية ديمقراطية لكي يكون لديها نفوذ ولديها مصالح في هذه المنطقة. ليس فقط في العراق كان وسيلة، لكن هي العمل في الشرق الأوسط. لذلك اليوم العراق هو بأمس الحاجة لأن تكون هناك تحالف دولي، أسوة بالتحالف الدولي اللي عمل على القضاء على داعش، بأن يعمل هذا التحالف على إعمار وإنهاء ما خلف داعش من إعمار، من عودة نازحين، من رفع المستوى الاقتصادي للبلد، بناء دولة مؤسسات حقيقية. لذلك أنا أعتقد الأمريكان لديهم كثير من خلينا نقول الحيل الأمنية. إذا ما وجدوا مصالحهم منفذة سينفذون حيلهم التي تحقق مكاسبهم، أو الحيل أو الشعوذة، بنفس العبارة الشعوذة اللي تعمل على تحقيق مكاسبهم. لا هي أمريكا موجودة يعني الحكومة العراقية تعلم هي موجودة بالأنبار، موجودة بالموصل، موجودة بصلاح الدين، موجودة بديالى، حتى في الجنوب. يعني جزء خرجت خلال هذه الفترة الماضية، لكن لديها عمل في الجنوب ومواطن قدم في الجنوب. هي موجودة في العراق. عملية سياسية هي جاءت بها، هي الأب لهذه العملية السياسية. لذلك لن تخرج أمريكا فارغة الوفاق واليدين. يجب أن تكون لديها مصالح. علينا أن ننظر لمصلحة العراق، لا مصلحة أمريكا ولا مصلحة إيران ولا مصلحة تركيا. علينا أن نقضي على هذه المصالح ونعمل على حفظ سيادة العراق أولا، ونعمل على أن تكون هناك توافقات دولية وفتح نوافذ دولية وعربية مع العراق لتقوية العراق، لنتابع مصلحة العراق لا مصالح الدول الأخرى. أمريكا من النوع اللي تبحث عن مصالحها، لا تبحث عن عرقلة في هذا وزير أو ذاك الوزير. يعني مع احتراماتي لكل وزراء، لكن هي يعني مو موضوع أنه تسيطر على مؤسسة معينة بذاتها، لكن عليها أن تنفذ مصالحها. أرجع وأقول، لتذهب أمريكا لما تذهب إليه، ولتذهب الدول لما تذهب إليه. أين مصالح العراق؟ علينا أن ننظر لمصالح العراق. لحد هذه اللحظة لم نعلم أين مصلحة العراق. وجودنا في محور ضد محور، إن كان أمريكي ضد إيران أو إيراني ضد أمريكا، هذا يأتي بالخراب على العراق لا سمح الله. علينا أن نكون في حل الوسط، لا ننحاز إلى أي محور. علينا أن نبقى عراقيين وأن نبقى حلقة الوسط ما بين المحورين، في حالة أنه توجد هناك تفاهمات وتفاوضات وتقاربات، نكون نحن جسر للتقارب، في نفس الوقت نخدم مصالحنا لا مصالح الغير. هذه مهمة كبيرة علينا أن نتحملها، ليست فقط لأجل العملية السياسية، لكن لأجل العراق ولأجل الأجيال القادمة. علينا أن نرفع الهوية العراقية بشكل واضح وصريح، وعلينا أن نحدد مصالح العراق أين، وعلينا العمل باتجاهها، ولكي لا نذهب بجريرة الغير بصراعات دولية نحن ليس لدينا فيها لا ناقة ولا جمل.